المنسف الأردني إذا بيسألوني أطيب أكلة عندك، number 1 المنسف الأردني. أنا من عشاق المنسف الأردني بالجميد هذا، وجميد زيادة على الصحن، واللحمة المهترية هاي، يا سلام. شوف اللحمة قديش طيبة ومهترية. نحط هون. طبعا المنسف له اصول بالاكل يا جماعة، يعني اللي بقول لي عم تاكل بايدك وما بايدك، المنسف هيك بيتاكل، بتدحبرها دحبرها لتطلع عندك هاي الدويره. شوف بتطلع هي هيك، بتطلع، تيجي بتحط فوقها كمان لحمه. اوه ما شاء الله، اللحمة جايبها طرية منيح. تحط فوقها كمان قطعتين لحمه وبتروح يا معلم. وهي الدحبيرة الثانية، يا سلام، شوف الطلعة. وتحط فوقها كمان زيادة لحمة. wow. وفي طريقة تانية أنا باكل فيها المنسف، أورجيكم إياها. أول شيء بدنا نحط الجميد على الرز ونكتر جميد، تمام؟ نحط مكسرات ونزودهم كمان شقفتين لحمة، وبتجيب خبزة وبتسقسقها شوي بالجميد، بتصير هيك طرية، وهيك نتيجتها. بتحطها فوق المكان اللي عملت فيها الخلطة وبتغمس. هذا الغموس، يا سلام. شايف هاي؟ هاي أنا أتحداك تاكلها. وبس هيك خلص، هاي نتيجة المنسف. نسف. اليوم أكلت معكم أنا 3 لقمات بس، يعني المنسف له هيبته حبايبي. سلام.